عليكم البنات، صحة فطوركم خواتاتي، صحة فطوركم الحبابات. طلعونا في ال live. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع، مرحبا. مرحبا، طلعونا في ال live. مرحبا بكم شيرات، وراكم les abonnés تاع مدام بريستيج. طلعوا في ال live، طلعوا. صحة فطوركم، صحة فطوركم نتوما زاده. بارطاجوا لي ال live البنات، le maximum de partage. غادي تبدوها بال partage. لا غالب البارح كتلوني بال signal كي كنت دايرة ال live تاع الجلابه، vraiment signal دار الحالة. تما من دروك بدو تبارطاجوا لي في les groupes باش ما le signal يغلبه le partage. صحة فطورك، صحة فطوركم الحبابات الزينات، صحة فطوركم. مرحبا بكم، طلعونا هنا في ال live. مرحبا مرحبا. Je me présente vite fait. معكم boutique مدام بريستيج، متواجدة في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. حانوتنا راه باين، اللي ما تعرفش دير بال Maps Palais d'Or يقيسها en face الحانوتي. حانوتنا باين في ال rond-point. وري لكم وجهك يطلع ال live سونكا. صليتي. السلام عليكم، السلام ورحمة الله، الله يبارك، الله يبارك فيكم خواتاتي. مرحبا بكم في ال live تاع مدام بريستيج. اليوم live مخصص بالعباءه الملايه تاع دبي كيما وعدتكم. مدام بريستيج توعد وتوفي. قلت لكم بلي راني جبت لكم احلى موديلات تاع العباءة اللي سقسيتوني كاع، قلتوا لي كيف ما دخلتيناش الملايه. انايا نبطل ونجيب الكامل، ما نسمحش فيكم، impossible. كي نوعدكم بحاجة ونقول لكم elle va être disponible، ça veut dire que elle va être disponible. كيما دروك رانا في الملايه تاع دبي، موديلات collection 2023، حاجة ما شاء الله، لقطات ماشي شايفينهم من قبل. تعرفوني ملي نجيب لكم les nouvelles collections، ماشي صوالح اللي دايرين ولا صوالح اللي déjà خدمناهم avant. انا هادو كاع ايفيتيهم، ولو نلقاهم ما نجيبهمش. نبغي الجديد الجديد والجديد. ترحب بك الجنة، يسلمك حبيبه، مرحبا بكم. البنات بارطاجوا لنا ال live قبل كاع نبداو نورو في les modèles، parce que ولينا نديرو les lives ولاو يسينيالونا اعداء النجاح comme d'habitude. راكم موالفين والله غالب، الناس كل واحد راه يخدم على روحه، حانوت بعيد على حانوت، وكاع الناس تالب في الاخرى، je sais pas pourquoi. الله يبعدهم علينا ان شاء الله. donc دعموا اختكم ب les partages s'il vous plaît، le maximum de partage قبل ما نبداو. bon للتذكير، حنا نديرو خدمة التوصيل partout dans le monde، c'est-à-dire تسكني كاع خارج الجزائر ونوصل لك. مدام بريستيج موفرت لكم خدمة التوصيل partout، même en Algérie ندير لكم توصيل حتى لباب الدار. c'est-à-dire الا تسكني ماشي في وهران ولو تسكني في ولاية بصح تسكني خارج شوية، كاين par exemple les patelins كيما حنا نقولوا، كاين تسكن في تياريت بصح ماشي تياريت la ville، نعطيكم غير مثال، ماشي تيارت la ville ولا مستغانم ماشي la ville، يوصلوا لكم وين ما تكونوا. المهم كي تكوني في الجزائر يوصلوا لك حتى لباب دارك، ولو تكوني خارج الولاية بشوية ولا بزاف ولا يوصلوا لك. les prix تاع كاع les articles تاعنا نمدوهم في ال privé. اي وحده فيكم تشوف موديل وعجبها تروح ديرنا عليه screenshot، ديرنا عليه une capture d'écran وتبعته les admins يجاوبوها في الحين. رانا نمدو les prix au privé، ديري لنا برك une capture علاش عجبك. les modèles كاع شابين وكاع حلوين وكاع زوينين، عندنا الالوان وعندنا les tailles متوفرة في كل شيء. اي موديل غادي نوريه ça veut dire que فيه les tailles، sauf اللي la taille تاعه ما تلبش كيما هذا par exemple اللي لابسته، هذه la taille كبيرة تاعه ما نقدش نعرف الحدود تاعها حتى لقيتها قدامي وحده وافيه الله يبارك كاملة مكموله باش نضمن لكم est-ce que يلبس grande taille ولا لا. المهم انا هذه راها ملبستني، فيها كاع les tailles، فيها من الصغيرة للكبيره، بصح الكبيرة تاعها je sais pas شحال تلبس باش نكونوا متفاهمين. شوفوا les détails تاعها، فيها الالوان فيها les couleurs. كيما هذه اللي راني لابسه c'est un bleu marine، شوفوا les détails ما احلاهم. شوفوا البنات فيها زوج تاع les volants. شوفوا هذه collection لقطة جديدة وشابه بزاف بزاف بزاف، وفيها les couleurs كاع شابين، ما تخيروا وحده على وحده، الالوان تاعها كاع magnifiques. شوفوا même فيها ال volant هنايا لتحت، شوفوا elle est trop trop belle ما شاء الله، فيها les couleurs. بارطاجونا برك ال live، نخليكم دروك مع الماكان تاعنا comme d'habitude. زيدت لكم في لون واحد اخر. مرحبا بك، حفطركم. الزوج الشيرات تاع هذه الملايه فيها خمسة تاع الالوان، فيها 5 couleurs، couleur تنسي في الاخرى، كاع شابين. هذه اللي راها لابسها الماركة تاعنا c'est un gris mauve، ما هو gris، ما هو موف، ما هو marron، ما هو لون خطير جدا، couleur بزاف بزاف شابه، حاجة magnifique، لقطة جديده، collection جديده، حاجة ما دايراش. راكم تعرفوا les articles تاع مدام بريستيج، elle est branchée، لا في الترك نجيب لكم جديد، لا في دبي نجيب لكم جديد، لا في المغرب حاجة مفروغ منها. راكم تعرفوا بلي اختكم مبرونشيه في كل شيء، انا اي حاجة تحوسوا عليها تلقوها عندي، bien sûr كي تكون متوفرة في بلادها. فيها بالحزام والخمار. قالوا لك آية الرحمن. قالوا لي آية الرحمن ولا واحدة اسمها آية الرحمن؟ جزء ماما قالوا لك وآية الرحمن. أي طاقي صاحبتها هذه جامي. sais pas. لون خطير البنات، بعدين نشوفوا الاخر ديال، شوفوا la couleur الشيرات تاعها، لونها بزاف شباب. قلت لكم les couleurs وحده تنسي في وحده، وتبقى une question de goût، ولا اللي ما عندكمش déjà في dressing تاعكم، كاين عندها بزاف ال noir، كاين عندها بزاف marron، كاين اللي تبغي تبدل les couleurs. راني جبت لكم كاع les couleurs فيهم toutes les tailles. Troisième couleur البنات، شوفوا هذا اللون شحال حلو صيفي، شوفوا البنات شحال شباب، شوفوا les détails. البنات بارطاجوا لي ال live، maximum de partage، le max de partage s'il vous plaît. شوفوا les détails تاع الشيرات، شوفوا هنا ب la soie، وهنايا la matière foulard، هادي la soie وهذا فولار، باش vous faites la différence. هذا فولار هادي la soie، شوفوا دايرين un mélange entre la soie et le foulard. شوفوا حلوة حلوة بزاف هاد الملايه. شوفوا البنات شوفوا قدها عريضة بالفولار تاعها والحزام تاعها. بشحال les prix؟ C'est au privé البنات، الاسعار في ال privé. مرحبا بكم، ديروا لنا des captures على كاع شي عجبكم و les admins يردوا عليكم بالاسعار. شوفوا البنات تحت اللقطة كي دايرة اللي فيها، شوفوا extra large جاية كاع évasée. هادي par rapport للي تكون عندها les formes، كيما انا مثلا عندي les formes، شوفوا راها ساترتني on dirait que ما عنديش كاع les formes، جاية مستورة و en même temps جاية هي تتراسيك كيما حنا نقولوا اللي تكون قليوله هكا وكاع، مع هاد ال plissé اللي راه هنا وال évasé يعطيها وحده un volume. شولا ما يفصلكش، يعطيك volume mais ما يفصلكش. شوفوا البنات هذه troisième couleur فيها كاع les tailles، عندنا les tailles كاع من taille S M حتى ل taille XL 2 XL. C'est bon متفاهمين؟ من S M حتى ال XL 2 XL. C'est bon البنات اللي عجبتها حاجة عندنا دير عليها une capture d'écran وترسل لنا في ال privé نجاوبوكم، راه كاين les admins في الخدمة. La couleur تاعها بزاف شابه، جاي un beige saumon هكا، je sais pas est-ce que راح تبان لكم نيشان ولا لا. قولوا لي البنات les couleurs الا راهم يبانوا لكم واضحين ولا لا. كيما البارح ال live تاع الجلابه ما كانوش باينين les couleurs نيشان، حتى من بعد كي تفرجت ال live déjà كنت تشوفوهم في les photos، les articles اللي وريتهم في ال live كي تصورت بيهم la couleur ماشي كيف كيف، l'éclairage الضو ما جانيش في صالحي. شوفوا هذه troisième couleur تاعها. هادي c'est du bleu gris، un bleu ماها bleu ماها gris، ما تفهموهاش، اجمل. بنات capture ورسلونا في ال privé، راه كاين les tailles، les tailles راهم متوفرين، التوصيل راه متوفر عند مدام بريستيج. مرحبا بكم كاع خواتاتنا. اللي سمعت la taille تاعها من هادو اللي قلتهم. Très belle couleur, merci. شكرا. البنات هاد ال modèle c'est le même اللي رانا نوريكم فيه، هادو غير les couleurs تاعه، ما بدلناش le modèle مازال. بعيد خليهم تحت. الشيرات هادو كاع فيهم les foulards تاعهم، كل وحده فيها الفولاغ تاعها على حسب la couleur تاع le tissu. الشيرات عطونا رايكم في الموديلات الله يخليكم، كل وحده تقول لنا كي جاوها les modèles تاع العباءه. على بالي بلي شابين je sais، غير برك نبغي نتاكد مع خواتاتي est-ce que يعجبهم le style ولا لا. ملك الالوان وسيدهم. شوفوا البنات في ال noir، ال noir ton sur ton، هما كاع دايرينهم ton sur ton. شوالا ال noir خطيرة خطيرة خطيرة. الشيرات شيرات ديروا لنا les partages s'il vous plaît، s'il vous plaît partagez-nous le live. يا درا عجبوكم les modèles البنات؟ ما شاء الله، ربي يحفظك ويسترك من عين، امين يا رب العالمين. شابين بزاف، شكرا merci beaucoup، ça fait plaisir. زيدوا زيدوا قولوا لنا، زيدوا فرحونا وشجعونا باش نجيبوا لكم les modèles الشابين. روحوا البنات عطونا الاراء تاعكم، نقبلكم كاع اللي راكم هنا كاع تقولوا لي les modèles كي جاوكم باش نعرف est-ce que madame Prestige راها في القمه كالعادة ولا لا لا. Parce que انا هذه حاجة نديها من عندكم، انا من عندكم اللي نعرف est-ce que رانا جايبينها غاية ولا لا. هيا قولوا لنا كي جاوكم les modèles تاع الجلابه تاع البارح، كي جاوكم les modèles تاع العباءة تاع اليوم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، شكرا. Top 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 كي حبيبتي الزينة، يسلمك عمري، الله يعطيك الخير، روعه الله يبارك، ça fait plaisir. شابين وراكم متواجدين، رانا في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or البنات، ونديروا خدمة توصيل partout. تواصلوا معنا في الميسنجر نجاوبوكم كاع البنات ونرسلوا لكم حتى لباب الدار، راه كاين la livraison à domicile. شوف الشيرات هذا ال modèle collection 2023، هذه لقطة ماشي دايرة العام اللي فات للتذكير، كاين شراو عليا كيما هكا بصح c'était pas le même style، كنا خادمينها في ال simple كاع كاع كاع، ما فيها والو، جاية volant فوق volant وجاية هكا évasée. وهذا العام داروا لهم volant غير هنايا غير حبه مع ال manche ثاني، وداروا لها la soie، خلطوها ب la soie، هذه c'est la soie. شوفوا داروا la soie مع الفولاغ. شوفوا البنات même في لبستها جاية شابه، جاية مستورة، جاية وافيه، جاية évasée للقليولات، جاية تستر للعراضات للسنيمنات. البنات بارطاجوا لنا ال live، صايب بدا ال signal بدا يهود ال live، شابه بزاف روعه. شكرا البنات بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود لا يرضي عليكم، بداونا بال signal. حلو شكرا، عينيك اللي شابين حبيبتي، شابه بزاف روعه، شكرا ça fait plaisir، ربي يخليكم. Merci beaucoup البنات بارطاجوا لي ال live في les groupes اللي راكم معاهم membres، وطاقوا لي صحاباتكم، طاقوا لي خويا، تشجعوا. البارح كي درت لكم وجهي كاع جيتو بارطاجيتو ودرتو les tags، طاقيتو صحاباتكم خواتاتكم. يا خواتكم نطلع الكاميرا دوك نطلع شابه. شكرا، انا رقيقه وطويلة تجيك خيره خيره orange تجيك حبيبتي، parce que قلت لكم جاية évasée. شوفي شوفي كي جاية évasée، هي وحدها تعطيك forme، هي وحدها هنا تنقدب وهنايا تولي évasée، parce que شوفوا قداه فيها tissu موفين. شوفوا شحال فيها tissu. المهم كاين موديلات شيرات روعه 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 ولا اروع، غير بارطاجوا لنا برك le live غادي تشوفوهم كاع. منال وجهك ال live تاع كي يطلع وائل جنة ما حضرتيش البارح، درت لهم وجهي استخلفت سكتو خمس عليك يسلمك. فاتحين دروك شرا، فاتحين دروك دوك وكنا نفتحو، ما فهمتش. الحانوت راه محلول البنات، اللي بغات تروح المحل تاعنا راه محلول، نبلعو حتى ل2:30 تاع الصباح، des fois 3 du matin، ça dépend حنا والحركه. اللي بغات تروح دروك مرحبا بها. شوفوا هاد الموديلات هادو مازال ما هودناهمش الحانوت، غادي من دروك يهودو، كي نكملوا live نهودوهم الحانوت، تلقوهم disponibles. اللي بغات تروح تشري جلابه ولا تشوف من الصوالح اللي خدمنا، اللي حطيناهم البارح، تروح مرحبا بها، راها متواجده. الجلابه تاع البارح راها هودناها الحانوت، مازال هاد les modèles تاع الملايه. اللي بغات تروح مرحبا بها، حانوتها راه محلول. voilà موديل اخر. شوفوا البنات كاع les modèles اللي انا نحط لكم فيهم، كاع فيهم les foulards، كاع فيهم les foulards والحزام. كيما الموديل اللي ها لابسه تاع الماركة تاعنا، فيه حزامه منه ليه، حزام تاعه منه ليه. شوفوا البنات فولاغ كل واحد على حسب ال tissu تاع العباءة. وريهم في ظهرها في ال côté كاع. شوفوا البنات هذا الموديل جاي plissé، اجمل موديل. شوفوا جاي plissé كيما هذوك les robes plissées اللي خدمهم لكم تاع الترك، وهي في الملايه بالصدر تاعها ب les strass في la couleur beige. شوفوا بنات ما حلاوة الموديل، عبريهم. تلبس هذه وافيه، واو وافيه نيشان. يصلح للحجاب اكيد يصلح. شوفوا هذا الموديل البنات خدمناه لكم العام اللي فات تاع جوهره. شوفوا واه سميناه لكم جوهره العام اللي فات. شوفوا هاد la pièce البنات noir ton sur ton. شوف شحال شباب فيها les tailles. واقيلا طاحت شي حبه صغيرة عليا، معليش تربونا. وراكم فاتحين وهران العقيد لوتشي en face Palais d'Or. السومه les prix c'est au privé. التوصيل كاين partout dans le monde. لا تسكني في الجزائر نوصلوا لك حتى لباب الدار، ولا تسكني خارج الجزائر نرسلوا لك مع DHL ولا EMS حتى للبلد اللي تسكني فيه. شوفوا les détails البنات. شوفوا البنات ال tissu تاعها شحال شباب. شوفوا هاد ال tissu كي يجي هكا مخطط، حنا نسموه جوهره. شوفوا من الفوقه simple كاع. هذا الحزام منها ليها، هذا لاصق فيها. شوفوا الشبوبه تاعه. راكم تقوى، ربي يحفظك، شكرا. راكم بقوة لا تقوى. رسلت لك في الخاص، مرحبا خيره. دوك كي نكملوا ال live دوك يروحوا يجاوبوكم les admins. اللي عجبتها كاش حاجة شافتها عندنا في ال live ما عليها الا une capture وترسل لنا في الصفحة تاعنا، راح نجاوبوكم كاع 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 les messages اللي يدخلونا نجاوبوهم. À part الا un message ما دخلناش الغالب، اللي ما يدخلناش الغالب ما عندناش كيفاش نديرو message نجاوبوه بلا ما يكون واصل لعندنا. هذه هي. غادي نجيبكم موديل واحد اخر ولا اروع، اللي تبغي ال doré، اللي تبغي حاجة الله الله معمره فاتينه ولا لهم الخير. يا درا شيرات هذا الموديل، يا درا هذا موديل chargé face et dos معمر فيه زدره وفي ظهره. وراهم les détails de plus près. احلى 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 موديل، احلى اجمل. وريهم le dos تاعه. شوفوا البنات même في ظهره chargé، دوريهم. شوفوا البنات في ظهره. شوفوا ظهرها البنات شحال chargé. اجمل موديل ثاني هذا تاع كنت تعرفوا شا كاين شيرات. هذا الموديل همي بزاف، تقدروا même ديروه تاع عرس، تعرسي به، تعيدي بها وتغليها في العراس، تخرجي بها هكا هميه. الله الله، الملايه déjà ما تغبنش، تكوني لابسه بلوزة ولا قفطان تحط غير ملايتك من الفوق ما تغبنكش، ماشي كيما الجلابه ما تقدريش تلبسيها فوق بلوزة ولا. هادو les modèles عروسي، همه، عرضه، عشا، الله الله. صحة فطورك et toute la famille ma belle، toujours classe، ما شاء الله. ميرسي حبيبتي، الله يحفظكم شيرات، merci beaucoup. البنات capture d'écran ورسلوا لنا شارجلكم في الميسنجر تاع الصفحة اللي هي مدام بريستيج. وراه عندنا ثاني مدام بريستيج في التيك توك، ديري مدام بريستيج، ديري حداها رقم 1، هو le compte officiel. abonnez كاع البنات، قبلكم كاع abonnez في التيك توك. راهم من شوفوا لي هاد الحلاوة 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 يا الشيرات. شوفوا لي هادو les modèles، هاد الروعة. شوفوا البنات هادو ثاني جوهره، شوفوا جاي مخطط. شوفوا les manches تاعها كي جايين cloche، c'est des manches cloche. شوفوا، قلت لكم موديلات ولا اروع للعيد. البنات اللي تبغي تقلش روحها مرحبا بها عند مدام بريستيج. خاصني حاجة taille 38 حمبوك، دبري عليا. كاين حبيبه caftan وجلابه aussi disponible. فرح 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 disponible حبيبه، بصح لازم لك tu te déplaces. les tailles صغار انا ما نتصورش بهم، ما يجوش قدي، تسمى لازم لك tu te déplaces للحانوت وتقيسي. كاين الخير، كاين الخير والخمير. شوفوا البنات هذا الموديل فيه الالوان، تخلني ال bleu تاعه هذا اللي راني لابسه دروك très très beau bleu، وتخلني le beige تاعه. كيف جلابه عجبتني salle à manger prix من فضلك. قولي ولا Palais d'Or، انا en face Palais d'Or، ماشي Palais d'Or en personne. اليوم ديت جلابه في العالمية وزيد لها شوية جيب ليا blanc خموس. صحتك عمري، تلبسيها بالصحة. ما كانش. ديري صحة خرابش، ديري صحة خرابش، ديري صحة خرابش، صحة اخرى بيج. كاين كيما واحدة اخرى بيج، كاين موديل ها راه هاك البيج، ديري صح ها راه. Il y a pas. سهلها عليك وعلينا وقولي السعر الحبيبة. انا ما حافظاش les prix وما نقولهمش في ال live. des fois تكون سلعه جديدة ما نكونش حافظت لها ال prix تاعها، كيما هادو سلعه جديدة مانيش حافظت لهم les prix، مانيش عاقلة même pas شحال نخلصهم باش شحال نحسبهم. لازمني نعاود نشوف في l'affiche، après je décide le prix de vente. انا le prix تاع l'achat مانيش عارفه، مانيش عاقلة عليه parce que السلعة جديدة تحطت غير البارح، والبارح كنا تحطت الجلابه والملايه في نفس الوقت. تسمى البارح لهيت لكم بالجلابه ودروك راني مع الملايه. البنات هاد الملاءه عندكم شبوبها كاع وين عندكم؟ شوفوا اللقطة الشابة اللي فيها عندكم، جاية تتجرجر عندكم. انا نموت على العباية اللي تجي تتجرجر parce que الجمال تاعها كاع في الطول. انا نكره اللي تجي ميني تجي هنايا، انا مبغيش ملايه هنايا، الجلابه تجي قصيرة، انا نبغي العباءة تجي تتجرجر كيما هاك. عندكم البنات تحسيها trop classe كي تكون هكا تمشي وهي تجرجر معاك، bien sûr avec des talons كاع. الجمال كاع في الوفا تاع الكتان، وحاجه premier choix تلقوهم موفيين فيها الكتان. حاجة كي تلقوها قصيرة في الملايه عرفوا بلي c'est pas de la bonne qualité، لخاطر يقعدوا يقمروا على الكتان. شيرات بارطاجوا لنا ال live. deuxième couleur تاع هاد الملاءه، دقيقة برك قبل ما نزدمو في deuxième couleur، راه فيها كاع الالوان، فيها ال bleu، فيها ال gris plutôt la bleu هادي، فيها البيج وفيها ال gris وفيها ال noir. ال gris وال noir مازال ما وصلونيش. Je sais pas est-ce que يوصلوا قبل العيد ولا من مور العيد. الا توفروا غادي نحطهم لكم. Pour le moment راهم هادو les deux couleurs disponibles. غادي تفضل معاك نشوفوا la deuxième couleur تاعها شحال حلوه. Classe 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 بزاف فنه. شوفوا la couleur هادي الشيرات الشابه، un beige nude مطرزه رائعه. شابه بزاف. واش حبيتو؟ قالت لك كاين توصيل لولاية باتنا. كاين توصيل partout حبيبه، مرحبا. نحن نشتغل بجهد ما وراء الكواليس، ما لا ينظره المشاهد. شنو يقولوا؟ قالت لك واذا ديروا توصيل من فضلك. Bien sûr عندنا توصيل. السعر اختي. كاين توصيل partout، même خارج الوطن وكاين توصيل. بشحال تعيشي؟ Les prix c'est au privé. بعثوا une capture d'écran علاش عجبكم في الميساجات تاع الصفحه، يردوا عليكم les admins. مرحبا. تبعتوا لي ولاية تبسة، كاين توصيل 58 ولاية. انا من تبسة، كيفاه نقدر نتواصل معاك من فضلك؟ رسلي لي un message madame، une capture d'écran لل modèle اللي عجبك في الصفحة تاعنا، دوك يردوا عليك les admins ويقولوا لك طريقه التعامل مع ال hors ولاية اللي غادي نختصر هذا الوقت. Hors ولاية يديروا لنا un paiement CCP، تصيفط لنا الدراهم في CCP، ترسلي لنا le reçu، الاسم، l'adresse وال numéro تاع التليفون، توصلك في 24 heures ولا 48 heures ولا حتى 72 heures كي تكون الولاية بعيدة على وهران. OK مرحبا. حياة راكي عاقلة تقول كاع مشيتي. لا هي عاقلة مسكينه، هي بروحها عاقلة. علاه ما تكون طايره، اعقل منها ما في. شوفوا البنات هذا الموديل شعال شباب وحلو. هذا كيما اللي كانت لابسه الماركة تاعنا في ال deuxième motif. هذه رشمه واحدة اخرى، هذه رشمه واحدة اخرى. شوفوا البنات tissu premier choix، c'est de la soie، la vraie vraie soie. شوفوا البنات، شوفوا les détails، شوفوا الحجر، شوفوا البنات بارطاجوا ال live ما تخلوش يهود s'il vous plaît، فضلا وليس امرا. شوفوا الحجر، شوفوا التعمار تاعها معمره كاع في الكتاف ومعمره حتى في ظهرها. شوفوا البنات، شوفوا البنات شوفوا تعمارها في ظهرها، وفيها كاع les tailles من 54 حتى ل 58 60. 54 تاع الولاية هي taille S M حتى L في الولاية تاع دبي، parce que يجوا les tailles تاعهم يبدو ب 52 54 كيما هاك، ماشي كيما حنا نقولوا، ماشي كيما تاع الجزائر نلبسو 36 38. Bon ماشي كيما تاع الجزائر، ça veut dire les tailles اللي ما نلبسوهم نلقوهم في السراويل ولا نلقوهم في les pulls. ما يديروش S M L وما يديروش 38 40 42، يديروا من 52 54 وطلع. تما كيما انا دروك راني لابسه la taille 58، كيما الماركة تاعنا راها تلبس la taille 54. 58 c'est XL، 58 XL 2 XL. C'est bon، بان لكم le modèle شيرات؟ شوفوا في ظهرها شابه بزاف ما شاء الله ما شاء الله، سلعه شابه. الله يسلمك الحبيبة، شكرا. بارطاجوا لنا برك ال live s'il vous plaît، le maximum de partage. شوفوا لي البنات الموديل اللي عجبكم ديروا لي عليه une capture ورسلوا لنا في ال privé هكا باش vous confirmez vos commandes. كتعيطوا لنا تنحتوا لنا les modèles ما نعقلوش. تما رسلونا des captures s'il vous plaît على الموديل اللي عجبكم. قلت لك من فضلك la taille L واش تلبس في الجلابه؟ في الجلابه شحال تلبس؟ جلابه la taille L تلبسي 27 28 27 28 L 27 تجيك علامة sur taille. بصح الجبلية الشيرات المخزانيه تجي standard، تلبس كاع les tailles، تلبس كاع les tailles parce que تجي وافيه. الجلابه اصلا ما تلبسش sur taille، à part كاين اللي تبغيها زعما تبغي تلبس جلابه على حساب كتافها تكون قليله بزاف ولا، mais sinon الجلابه تلبس فوق la taille تاعك obligé، ما يلقش تجي cintrée. même الملاءه ما تبغيش تجي cintrée، الملاءه والجلابه يبغوا الوفا، والبدعيات و les robes حاجة واحدة اخرى. البدعيات تبغي باش تجي sur taille. في العباءات la taille L قداه؟ 54. وريهم ظهرك، شوفوا البنات كي chargé في الظهر، chargé في الظهر وفي الكتاف وفي اليدين. ال tissu تاعهم la soie modèle évasé وافي، الكتان موفينه من تحت. شوفوا البنات شحال فيه كتان جاي وافي بزاف. هادي تلبس كاع les tailles، وتكوني رقيقه ولا تكوني سمينه ولا تستر كلشي وتعطيك les formes تاعها. هي تطراسك، هي تعطيك une forme précise. شوفوا البنات هادي ثاني ما شاء الله عليها. عندكم هاد الموديل البنات يخبر العقل. جبتهانيش هكا يقولوا. شوفوا البنات هذا جاي كاع simple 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 100%. شوفوا غير بشوية تاع perlage. شوفوا شيرات les manches تاوعه، شوفوا هنايا تنقدب، شوفوا دخلي يدك منا تقعد هادي كاع مبلعه. شوفوا هادي كاع تقعد زيادة. ثاني la forme تاع ال manches cloche، هاد العام راها tendance تاع les manches cloches. شوفوا و les perles تاعها منها ليها ton sur ton. شوفوا même الحجر هنا. شو قلتي ليه؟ اليوم جات عندك وحده داتها بو ب 600,000 في عام قاته 300,000، خاصها ترجعي لها 300,000. بغيت نضرب كاس ما نفطر دي نفرط direct. ما فهمتش وائل جنة، j'ai pas compris والله ما فهمت في عام، ما فهمتش وائل جنة. قولي لي قولي لي فهميني. حنا مكاش كاع sabot غادي يقعد عام. هي قالطه هي قالطه la classe. Merci خيره اورون. وائل جنة فهميني commentaire تاعك، باغي نبدا نقول ها حوجي انا شكون هادي اخرى. شوفوا البنات هاد الموديل شحال شباب، شوفوا شحال وافي. انا اللقطة اللي عجبتني هاد العام في الملايات، شوفوا وفاوهم من تحت عندكم شحال كتانه كتشوفوا، شوفوا وافي وافي وطويل. شوفوا عندكم ال motif هنايا بال doré كل comme une broche. شوفوا حاجة top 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 luxe. فيه deux couleurs، فيه ال bleu، هاد le bleu هذا عامح la tendance. شيرات اجا نخفي قبل ما نروح نبدل. عاودي فهميني الا جبتي les caftans ورينا. جبت les caftans حبيبتي، كلشي تجيبها لكم مدام بريستيج، كلشي كحلي كحلي. واجا نخفي هذا قبل ما نروح باين نقول لك كلمة. خفي خاطري خليني شي خاطري خفي دقي. C'est bon البنات غادي نوخر واجا غادي نروح منا نقرا ال commentaire تاعك. غنوريكم ال mannequin deuxième couleur تاع هاد ال motif. واجا راني هنا هضري، تهضري ولا تهضريش؟ البنات بارطاجوا لنا ال live الله يرضي عليكم. sabot في عام هذا وني ريكلامو عليه. لا، هذه وائل صاحبتنا تاعنا، بصح هاي تحكي لي وقيله على وحده، مش عارفه كاين عندك توصيل. اكو توصيل، اكو اكو ولا ماكو؟ لا، ماكو، ما فيش. واكو؟ ماكو هي زعما ما في. واه، وفيه؟ اه، في. في توصيل شيرات. قداه les prix au privé؟ جلابه الخضراء فيها les tailles؟ وين هاتي خاتي بربي، رسلي في ال privé. شوفي ملبوسه شحال شابين الشيرات. واجا راني هناني en attente، تنطقي ولا دوك نجيب numéro ك من عند كي كنعيط لك. شيرات، partagez لنا ال live s'il vous plaît، partagez لاختكم ال live تاع العباءة اللي دخلتنا جديده، احلى موديلات للعيد. مرحبا بكم كاع خواتاتي كاملين. اي موديل فوته راه فيه. شفتي يا اختي كلشي top، شكرا. اي موديل وريناه البنات فيه الفولاغ وفيه الحزام تاعه، à part لي فيه حزام منه ليه ما نعطوكمش حزامه parce que يجي لاصق في وسط الكتان، بصح كاع فيهم les foulards وكاع فيهم حزاماتهم. واجا زعما قلتي زوج كلمات ورحتي، اي عقلي عليها، عقلي في ال live الجاي كنعمل هاني نحلف فيك هاي. طويلة هذه طويله. هلا وين، هلا هلا. هلا بالغاليه. هلا بالحبايب، هلا بالزوين. يا الله. خلينا شوية les commentaires شنو يقولوا البنات. كاين توصيل؟ كاين توصيل العنابه، كاين توصيل ل 58 ولايه. في توصيل شيرات partout partout، même اللي يسكنوا خارج الوطن نوصلوا لهم. دقيقة، شنو يقولوا خواتاتنا؟ ماشي يقولوا اختي راهم غيشوف top روعة. شكرا شكرا دم. يا درا الشيرات كي جاوكم les modèles تاع اليوم عجبوكم شوية ولا بزاف؟ حبيتوهم البنات؟ على حسب الذوق. ايه، قالت لك وحده شرات ما فهمتيش قالت لك وحده جات شرات sabot في عام، اليوم قالت لك ردي لي 300 mille، هبلت جاني الضحك. سقسي يسرا تقول لك. مازال عاد صح ما يقولوهم ليش كي يكون صايمه مرمضنا. شرات sabot في عام، شتي مفيدها فيه تردي عليها مفيدة. شوفوا البنات هذه كيما اللي كنت لابستها في ال bleu، هي في ال gris، هذاك le bleu gris. شوفوا البنات la couleur شحال شابه، جاي un bleu gris. شوفوا هذه taille صغيرة شيرات، هذه اللي لابسه taille L راها ملبستني، هذه normalement طلبتها مايك انا لبستها لها. بصح شوفوا قداه وافيه شابين، الله يبارك الله يبارك فيكم، ça fait plaisir. Connexion راحت لي الرباني والله ولات تقولها رديت راسي في عام، هاو في عام كاع اختي، في عام ردولها عام حي وميت. Des fois كاين واحد les clientes ي demandent طلبات bizarres، زعما غير الواحد يكبر قلبه وصاي، وحده تشري حاجة في عام تعاود تجي عام، راها راح الدنيا وجا الدنيا. شابين شابين بزاف. راكي جايبه les robes ان شاء الله. Oui شوفوا الشيرات هادي في ال gris bleu، شوفوا راكم تشوفوا اللي كنت لابستها c'était un bleu marine وهادي gris bleu. J'espère les couleurs راهم يبانوا لكم. شوفوا البنات نتمنى الالوان راهم يبانوا لكم نيشان، وهادو كاع فيهم حزاماتهم هادو وفيهم les foulards تاعهم. C'est bon. هادي taille صغيرة عليها راه جايتني قد قد في الطول، هادي تلبس taille L parce que هما مادام ينقص la taille مادام ينقص الطول، ومادام توفى la taille مادام يزيدوا في الطول. شوفوا البنات ديروا des captures على les modèles اللي عجبوكم ورسلونا. مرحبا. احلى احلى موديل. شوفوا البنات، دوري كيما راكي، دوري، ما تقدميش، كيما راكي دوري. شوفوا البنات هذا الموديل كي جاي. عرفتوا الشيرات؟ هذا فيه motif في ظهره وفي الكتاف. واو واو واو، juste واو، حبيت، trop trop beau، trop trop beau، بغيتها. تحبوا؟ je sais pas، ما تريسكيش. خاما يقولوا لي مولات البدعيه، on demande مولات البدعيه. روحك في الفيسبوك تدوري. في ال groupe déjà باه بارطاجيو في يقول لك la famille تاع منال شفناها. ايا دخلي في الكاميرا حياة. يلا. انا ثاني غادي ندخل. هذيك الأبغى شو بغيتي؟ وصلتيها؟ وصلتيها؟ هاي ديرها. شو؟ لا دخلي دخلي في الكاميرا. راني داخله. انا نمشي على ال commentaire، شنو نقول لهم؟ السعر من فضلك. top، حتى دارت لي حياة قلبي عمري. عمري وها حياة gentille، عاقلة. شكون ما يبغينيش انا؟ عاقلة و calme، تخدم خدمتها غير بال beaucoup de classe، خاطيها التبحليط. قالك طابع غالب. طالب. قالب طابع. تعرفي مانيش في نهاري. فهمتك، بصح انا شوفي معاهم. ربي يبارك، يبارك فيك. Second color. Deuxième couleur البنات، صحيح ال motif. C'est pas grave. لا لا، عندنا في ال gris، درتها في ال gris. شوفوا البنات هادي c'est pas le même motif، بصح c'est le même concept، le même principe تاع الملاءة. الملايا. شوفوا شوفوا تعمارها، شوفوا تعمارها الشيرات، شوفوا شوفوا ظهرها، شوفوا chargé في les deux mains. هادي beige nude، دوك نبعث بالكم la couleur نيشان. شوفوا la couleur تاعها الشيرات، جاية un beige nude. لا لا، هذه الاخت تاعي، c'est fini. ها انا مش لا. ما كانش يقول لك هذه. لا. ما كانش يقول لك. لا لا، كاين gris، c'est كاين gris. عطيها شوف gris كيما هذا، هذه quoi درتيها gris. شوفوا البنات في ظهرها، شوفوا ال motif. البنات بارطاجونا ال live، سلعة شابة. الله يسلمك الحبيبة، ça fait plaisir. زيدوني زيدوني les commentaires، طلعوا لنا ال moral، قولوا لنا كي جاتكم السلعة تاع مدام بريستيج، كي جاكم جديد، كي جاكم les collections توالة. قولوا لنا الاراء تاعكم، قولوا لي راني جايبتها معايا ولا لا. صحة كاع اللي شرات ومرحبا باللي مازال. مدام بريستيج في الخدمة، نوصلوا لكم اللي عجبتها حاجة نوصلوا لها، واللي شافت عندنا حاجة نخدموها، تقسينا على les prix، on répond، نستقبلوا. مع الزوزو c'est bon البنات، نبدلو لكم le modèle. Toujours au top منوله، merci beaucoup العميره ملاك، الله يحفظك، كلك على بعضك حلو، ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك يا رب، امين يا رب العالمين. شكرا روعه هبال، راكي top، ça fait plaisir نورابين، شكرا كلشي top، ça fait plaisir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله ومرحبا بكم. جديدة. مرحبا مرحبا الشيرات، partagez لنا ال live s'il vous plaît. شحال هادي les prix c'est au privé البنات، les prix في ال privé. نشوفوا les détails تاعها بزاف بزاف شابه. هاد les modèles شيرات collection 2023، les modèles ماشي دايرين. شوفوا شوفوا التعمار تاعها كاع هنا في الظهر، un rappel على les motifs اللي راهم في اليدين، même فيهم les tailles، tissu c'est de la soie، فيها les couleurs، فيها ال gris تاعها ثاني شابه بزاف. La grise elle est trop trop belle. شوفوا ال gris تاعها شيرات. فيها les couleurs كاع شابين وحلوين وزوينين. اللي كانوا يسقسوا فيا على العباءة والملايه، مدام بريستيج ما جبتيناش ملايات، ها راني جبت لكم الملايات وجبت لكم صوالح تاعي، جبت لكم صوالح كيما عجبوني انا. شحال فيه فيه درهم وغريبة. الله يبارك. شفتو شيرات les détails؟ هادي في ال gris تاع الموديل اللي كنا لابسينه، اجمل la couleur grise في الملاءه، تجي classe، تجي تعجب. نيشان ساره ال admin اللي موالف تجاوبكم راها معانا اليوم. ساره قولي لهم كلمة. صحة فطوركم. هيا هي اللي تبقى بالفرنسي، كي تشوف واحدة طردقت عليكم بالفرنسي عرفوا بلي هي. ايوا ايش بعدا ما كاينش. صح. حبيت ميرسي. C'est bon. Appelez Sarah, s'il te plaît, une ceinture noire. Un fil ou une ceinture. زيرة كده. قالت لك قصاش تحلوا الحانوت الصباح؟ الصباح نحلو 10h30، 10h30، وفي الحشيه 10h30 11h maximum، هكا moins quart ولا. وفي الحشيه نحلو 9h 9h30. ما نبلعوش بكري البنات، نبلعو حتى ل7 في الحشيه، وفي الليل نبلعو حتى 2h30 du matin 3h. Voilà. شوفوا لي شيرات، كل موديل يعجب، كل موديل شباب. هبلونا هاد صحاب موطورين. قيس شحال الصباح. صحة البنات، partagez les lives، partagez لنا ال live، partagez لنا ال live، le maximum de partage s'il vous plaît. نوريكم les détails تاع la dernière pièce. شوفوا البنات شحال شابه. مازال عندنا arrivage تاع ميلايا، mais je sais pas est-ce que يوصلني قبل العيد ولا مور العيد. لو وصلني قبل العيد نحطها لكم، ولا وصلني مور العيد نحطها لكم ثاني. وقت ما جا انا نحطها لكم. لا c'est bon. شوفوا فيها les plis هنايا، شوفوا هنا فيها الهدوب، واحد الشبوبات هكا. شوفوا فيها comme des plis كاع en soie. هادي جاية fine و classe. شوفوا شوفوا جاية خفيفة بزاف و classe. شوفوا هاد الحجر اللي فيها التنبات هذا، j'ai aimé. شوفوا تحت فيها les plis، عندكم الكتان هنا جاي فيه un pli. وراكم حالين exact في شوبو. Non madame، انا حاله في العقيد لطفي en face Palais d'Or. Palais d'Or باين كاع، الا ما تعرفيش ديري une localisation في ال Maps يجيبوك حتى لعندنا. حنا رانا juste en face في ال rond-point Palais d'Or، جاي في ال rond-point، حنا رانا en face ليه. فدير كاع اللي ما تعرفش ولا مشي من وهران تقدر تجي عندنا facilement، تقدر بين رانا حالين. Sinon عيطونا في التليفون ونحكوا لكم. Voilà madame Prestige toujours في الخدمة. مرحبا بكم خواتاتنا، وصلنا للنهاية تاع ال live، نتمنى ما كنتش ثقيلة عليكم. مرحبا بكم كاع في المحل ولا في الصفحة. On répond à tous vos messages كي يوصلونا bien sûr. ال message اللي ما يوصلناش لا غالب ما تلوموناش عليه. Essayez de nous recontacter من جديد، اللي ما جاوبناهاش عاود ترسل لنا من compte واحد اخر ولا باش تتاكد بلي وصلنا ال message تاعها باش نجاوبوها. Voilà، ولا عيطنا في ال numéro تاعنا راه متواجد في الصفحة. اللي ماشي abonné abonner، روحوا للتيك توك ثاني abonner madame Prestige. مرحبا بكم كاع خواتاتي، سهره ممتعة، خليت لكم الخير، تهلاو لي فراسكم، bye bye.